ثيمدوكال سواطاس الخير لهنا صوف يسون ثيكلت النظام قوطون امينوث تدويت نون اذليس ضاي وسا ان شاء الله نفقينا ماس رشيد بخرب ايغوران اطاس نيدليسن ستوثليث نتمزيغ فسا يغالد سمينوث اذليس نسنا اونجلنس امينوث اموكسما أكنيون يهوى سميثس الزلف لك درش الزلف عبد الله ما ثاني مرة في الأعراض عنوان أعطيكم صحة الله يسلمك هكا نكوي تزوير كان ذون قال هكا ديفان كان قومينا كي وين مصمد أكنيون يهوى سميثس يعني ذوكي هاتي ذا استقسام زوير كان مود نكون نزايا يعني أي غير تختارض أكنيون يهوى سميثس يعني ذاك أول ثغيطة دين كوني نكوي بلا شك ما نطفى ليس يالتيكلت هات ذي اسم بوذليسني غادي يجبدني وكثي دنا نغاث نغار ثورا اسمكي اسمك ما عبد الله صح جا ساكينا امزونا كن ونقالاكي اسعى لا اسم دونك نقد اكنون هو سميساس معنا يمكن نروح على المعنى بوال سي كوا ما تهضر كاك يون نغاك زي جماعه ما يجي وكتفهمنا لا وكتفهمنا لا ومن بعد صار زاس نتفاهم والحق زارا اش نتيض كنوني هو فهمت سي بوسي ديك الصغر المعنى بوال كنوني هو سميتاس فغير يوكل العباد مالا صغرا از مقلن مليح المعنى بوال ماشي كان زيني لنسوفلا معنى از مكادينا اسكوك تمثال اتكسن المعنى بوال زي مي تجي هكاكي ني غازن اكنوني هو سميتاس سي السنات اما سنة كنيون اكني هو فهمت شغال اسا اقلي اين الدنيا غنكيني اين الدنيا خاطر الساعه غواليو الساعه راهي في تمثال طاس تمثال اللي قلان زي سوزار سنه نغد سي مسالاكي نغ سنتيد سلفغيو دونك ولاش بوغفل ما غيون ينايد سي مسالاكي وقيلا مخالفه راهي كافيه دونك اقليد كي كان بلا شك يعني تسوثان الجيل اللي عدان ادي فهم ماذا غارض اللي ساكي مي تحكوض يريس كواسنا تما نوغا لما ثيمتينا ثيمتي تقبيلتنا هاد زيري ثاكو سومثا ام كتيدير ديك سكواسن 70 اما يعني نزمر ديني ام كي تعاشنا لو مود ديفيني ام كي ثلا ثمطوط دي ثالين ام كي قلا وركاز ام كي تيدنيغن نا يغرف ام كي تصفان غير ثمور الفراني ام كي تيدير ثمطوطني تيدير ذاكي غورنا ناثيني تغيمان ذا ركاز يخدم ديال الغرفه يعني اي كيركولاني غير الجيل ما السوثي عدان نايك وي ذاك يسعى اكثر 50 60 سنه اك فهمن زمر الناس دافن اسم ذاكي تقصد تقصد ثسوثان تورا الجيل كاين تورا مي طاس يدو در ذاكي غير الجيل بوساكي ما كان ذا ما ينوث لكن وكي عدا تيموشوها كان هات ذاكي سوام كي السما ذاك نيوني هو سميثاس تقصد ثسوثان تورا ماشي ثاني عدا هكا يمكن يا عبد الله ما زون قالي بوش الثلاثه سيراو صروحك اسوزر سنه نعم خساره يوث تسوح ساكنه عندي بالك سعال معنا غطاس ذي سكواسن 70 خاطر الجيل 70 ثول الحقد زليثني يدبضن ذي مقرانا لانتريت لا ريتريت فوالا صافي الا كان بغيت نكوني اليس المذن ويزيد الحون انطفد كويني عدان نشفد ايويني عدان كنسناونا خاصة كنخيلا تمثال بدانت تروحون ونفغار غاد روحون بالك لانت تمثال مازاليت نتمنى ما تكني الا تزي الحق نتاع ثورة صافي قد نكوني سويقي يدي 10 نسقسني 70 يقلق ادناوي اين كنسعى زيك وغتروحوا يا غاسا الا قاسك انت اسنخدم زي مي طفق اسقسناكي 70 كنتنا ديال بزاف في ثوزرت نغم كيسلا ذا شو كسعان المعنى غزيكس ذا شو غنحوج الساكيني ذا شو بالك اكسعان قيمه يصلحوا نلعب ذا الزات ذا شو غيقرحن الوقت ني ذا شو تقرحنا مزال ذا شو تيصفرحن ذا شو اغدا ربان ذا شو اغدا سويسي قلاق نكمل انا ربي الوننا سي الناس كدنيا وقيم غالا خاطر ما تتموشوها
ماشي إذا حكو أين زران نروح تسوالي دماغ زي سوزر سنة أين زران بوخسيد أليخسيد أسيرة زرايو إتساكا أفين إذ هو إيوالا غوسني كادني سمسلت تيكل تاكي المسل وغالغد فيز يقيمن زي سمورسنا اسمي أطاس قال جازن أطاس قال مزيان الودني الحف الودني الميزيريا الودن يجو عارغ القزيش بزرار رحنا الغرفة تبعنا غرون يعني إذا كمدنا ثلاثة ساعين مازمالني أكاسي 62 ناس قويمي ثفرا الجيران تمورتنا بلا شك ثمورت يال ثمورت ما تفا أكاس سي الجيران يوثيمونتنا إطلاق الخدمة مقارن ذاكي إلا الخصاص يعني إلا قد يلي الفني نتمورت مازمالني الطاسي تزيرين كينيهن يروحن خدمن ثمورا على برا الكثرة دي سن تمورت هات فرنسا ذاكي الدراشيدات من والد كان كوين ثوري ذاكني ذاكي روحها ما كاين لحقيتي تشطح نكوني اني ذا الطاس لي زيميغري ونمقر لي زيميغري زيك مضروحا زيك وتدون ثلاث لوين السن ماذا يروح يونا الغرفة بلا شك واحد سكان يروح الراويست مطوط الناس يعني تواشل تسقيم ذاك بصح الوقتني الطاس كينيهن كدنا تبعا نوذانا فوقروم بولاو نسن يلوح ليش نظن وزي يقيمن ذا لان وزي روحن لان وزي يقيمن دونك كني تفرد احاليشني قال مزيان يقيمن الولاو نسن يقيمنا ثواش ولي نسن يقيمن خدمن ثمور نسن صفرا الحي في الوقت ني صفرا الى عساب خاطر القديش تمورتنا نقني سولتو اين انا ثمورت القبايل ذي ذولال زين كان راه مفوسيك زين سوسات خمس قاعه زي غيلان وداش الخدمه يسهجن وداش الخدمه سيمزينين فازنت مزيانه قيمت كان يسينا غنتفلاح سني الا نزيكني زي مدينا القديش الا الوقتني القديش يوارن زين غيميل ارزا تسكنا امك يلمزيين نيقي من ذاكي امك عاشن سوزرت امك عاشن سسواح سني زويني لان ماشي كان ذي القديش نسن ما نكحود فونس داخل اي نسعان الخلاف داخل تواشولت امك الا نك زويات زينا روحها تسكنا ما تبغى ذاك اين الا نك ذي تواشولت الوقت اللي كدنا خاطر ما نهضر في تواشولت تفضل سدارت زينا الدفض سدارت مكيس ديال الوقتني الطاس ديال المزيان ولا شي سن دونك جن دلاوين نسن جن تيلاوين نسن تيلاوين يزمر تحسب امن غيكن توجال امتي كي دق من كسكواسني من 60 معنا لا نتكرا ساعه تزهر الكاز نسن وموتنا راه الكيلاني يعني غوني راه معنا بالك ما نقصد دكاكي ذا 100 دولار ما اسم لك هو سميتاس بالك في لوين الا الوقتني ولي انت لا دهن نسنت غير الزهر ساعات تسوالي انت ذا الحيف تسوالي انت اما كان الكاز نروح على فرنسا وديت سلام كلها نبذو غداوي صابون فرنسا غداوي سيقون ديال القطيفه غداوي كاين امنا غيكنز الخصاص زينا غي ايميل لا سيكوال عندنا في المزن غير الوقتني يثوثر في سنيالاس الا راه اكن يبغى الا راه اكن يبغى زي سواشولتيس خاصك خساره زي قيمه الغرس الا راه اكن يبغى خاطر لما سيدي الحاجه وستفكي زرا غزاليس واستخدم زرا وتقيم زرا زينا تسيليا الحاجه نيكو ميكانيس زي ما تهضر في المزينني عندكينا حسني منسن امزونا كان ظلمن امور روحنا راه فرنسا ماشي كان ظلمن ما ناس ظلمنتن وين رحنا يعني ثمغلين تمتي غورصن ثمغلين تمتي غورصن صدمنتن ام روحنا راه ستادير ام كنا عندنا امزونا كان يغاد وقدمون سيزارا الحيفه وثي عاشن خطط الى الحيف الى الحيف تمسعى الى الحيف بغروم معنا الى الحيف تواشولت اساقي اخر
يمكن نسمو اخر اللاز اخر الحيف بغروم اخر الحيف اللبسه وما الحيف تواشولت ما يدي اقشيشي لا فافاس الطرفيس لا فافاس اليفيس اذا حسيماني السلامان اذا حسيماني الا ولا نيدس اذا اسكس الخوف كيف تمطوس كيف الا غماسي لا فافاس لا والكازيس السعالمان تزرب لو شواتي دياوضون تزرب بلي اين ديوسان زنتا قبلا غادي كان كتفكيوس المعنى ويا زيك توالين سمغلي نظن كولا سمغلي نظن زيك مالي الحول كاز تمرت القبايل صمتو سال ذفير اي غا يوكن ذي قبل ما الا كي غير ديوسان زنتا ثي قبل ذا مزوالو ما تسمو حقراني تسمطو سال اسي تتبع ذفير ما نزيه قبل تصوت ثمطوث ممكن ان تصوت يعدا والكاز نسينا صافي ميلا واش ديوسان نساتي قبل ذاكي تمطوث ما سيدي غير وقت ما سلا غير والكازيس سلات حسيمانيس الا لامان ثاكي يمكن الغوري سي اون فالور ما زعما تسميها كيكيني خير بغروم نزياده بغروم نزياده اللبسه نغباين يعني نظن نتعايشي يالاس ذاك يعني قم ذاك دمود ذاك كان هاد ذاك غنفهم كنيوني هو سميثاس هكا الجيل مع ثاسوثي عدان مذي الحوار كازا كدني ثمطو تزفير الناس نتنيه ذي البال نسن غادي تسخمم نسن اكن دار كازا قابلن اين رد اين يبغي لي يفقد دار كازا راه قابلن ذي الجيل بوسا هاد ستامولي كيني كاكا كاز يحقر ثمطوط يجا تسرفير نتا يروح تغل ما تيجمع الدوكلان تا ما تيسقيهم بخامي تفغن ذاكي روح ما كيتريبوندي ضاد نا ثري ضاد ثيريث نيك غاف وستقسياكي يدنا امكي اكنيوني هو سميثاس ذاك نروح وحريش النظام كان دار رشيد ذي ثيرانيك ملي نهضر غاف ذماون يتخدموا ولا ذماون انا فاكن كون قال لك ذماون نادي يسماون القبايل تمتينين تدارت تيني تيديرنا كلاني واي السنوا فلاني السنوايض دي تدارت هي المادي يعني يون ذا ماينوث نا يغال ديون سي الغرفه نا يغال ديون يعني اني غيفوي لي يروح تدارت هاك الزران اني سيديكا واني ذا شي يخدم هو مكي تيدير ذاك دي تزويرات تفدي ضاد امشي ثلا تدارت نينا نا ثوذريننا ديك سكواسن 70 نا ثقار 60 و 70 يا الفكرت يا الاونكال يمكن يبدو سكا حمل غاد فكا بعض كي تمثال نا الحدث يلا نزيكني يمازال ثولا نغص روح في الدوغيس إوا كنا تتسبانا أتدالا الوسع زغا أونكالا كي تيكلتاكي فزيغس سلوزيعة أمزونا كنت نجمع تسدالت خاطر ثولا الوزيعة نغسي مشروط تم كيسقار نقول تسدالت تم كيسقار ذيوث نغذيون القزيش إسعان المعنى مقر مليح ذي ثوث القبايل ماشي تمثلتني كان بوكسوم نكوني ديجا زيك ثاقي نقارس تابورت سكواس صافيك ثي مشروط ثم زوالو تجمع داك الاو تدارت خاطر كي دنا القزيش خير لا قليل عندي سدارت الجمعة لاويس أكملان دمليلا اليوم مكان أما كي نتجمع سيكال زاق البخام أسباقس القوس يخمسان غستير يزنا ودا تسدارت توا شولت الشوق توا شولت سام قران زينا الاو تواشولت كي سام قران نومين قاس الدرس وتنجمعنا لا وسعينا لا ثاغونيت يوكن اد نجمعن يال سيكل تيدي انت كاكي السواعن عندي تنجمعن زكاراسنت ذي الوزيعه ذيوث تمثلت عندي سدات تجمعد الاوس اكنلان خاص لنويز روح لا تمزين خدما وسا النظام اسني الوزيعه تسن خاطر الى قازيدين الى قاز فكن الواز غمديتنا 100 الى قاز دمن امور نسن ذي الوزيعه زينا ثونيت تمزران العباد خاصة تصمزرنا لا تمي فدادا سيكسيوين تمي فدادا الراي وتمعاونا فراي ادي تدون سي السناس الساعة غيوث هكاكي المعنى نظن نكوني تابولت وسواس شغال نترى جويغ القديش ذا القران تاغنيت عندي
انزل ربي انبذو القديش نروح القديشنا سلاما وضمان نكون زيك نخدمت لو اناكي اسان سدو ايون القديش ضم القران يقلان زيك مازال ثورة القضو زمور القضو زمور زيك ثورة مازال شحال تروحون تروحون شحال العباد يتروزون صافي قبل نروح القديشني شغل نخدم ساقي نطلب نطلب غينوان هذه حارب فلا لكن نروح نخدم القديشنا زي توغالا كم كل ما يتفكتونيت الدوغالا الدماء البعض العادات تسكن غير كيسلا خاطر ثورة خاص مازال تسلا بالك لن تمثال روحنت لان تبالك نسكش ماز تمثال النظام بالك يمكن يتخدم مزيك يمكن تنفهم مزيك اشو الفايده سوسيت نخدم مزيك اكتولا ماشي كيف الصح الا كانت في العاداتنا معنا الا كنزر اي غار سلا العداني اشو الماناس ما سقيم كان الدويض اجمي اتزلوض اتفرقض اتشقعز سواشولين استشن المعنى العداني تروح زي من كاين يبغي ميال سيكلت قز غاكاكي قزا زي المعنى تمثال الى انزر اي غير تخدمن مولانا اشو زي الفايده ساعه زيكس امي تخدمن خاطر ولاش اني ديوسان كان أيني يتسرسن خدمنتيد يكشم زي تودرزن سنيالاس بالك زي القرون يروح على يسعى المعنى خاطر العبد يحواج يحوس سلامان يحواج اتيت نفسيسيس هذه يدي يرتاح ما يدي يخدم القضية شوارا يزق هذه يسعو اي ناس زخليس اين سويس هذه يسعو صفغست هذه قابل جوعارني ندونيت يعني لا استجمات الفرح هذه يدي فرح هذه تسو العساب فني ويزي لا داير حوسه سولو كنا تصوادير ما نخدم القديشاكي لن شيرا العذور نستخدم مثل اتصفضيونا في السموت اسنيض رباز يعني يصر صافي استظرفض سبغست يعني استظرفض ثو الصرع اتصفض وايض ينقص اسنيض رباز يعني سربح استظرف الصفغس يعني غاس تمنيض الخدمانينس اتدفكر تصاب ادفكر الغلا صافي كنسعى غطاس يمسلاين سويس خاصة كينا ونتمعاون على واقيلا سفوس نغسي غال ستيلتيا نتمعاون سفوس اسم سواوال ازيدان يتاك ثبغس الغاشي تقابلا في مسلني وعرض. نعم وخاصة يعني ذي ثاني يعدان كنيا زمور نعم ديال الحقلوق زمور تيويزي سكوان روا ناسكو خام سيتواشول فلان اما سلكن داكو زمورني غاف ثوزي نواكور يا الماس سلكن ريوني لقد غنرويض يعني تدار تاكل هكا دار رشيد مس رشيد بخرب تخدمض كرا امسلاين ذاكي ستثليث تمازيغ نعم مازم غير ني تقبيلي تفسوس انها الدار كذا يثذرين اشوف ذاكي تهضرد نكون نسعوي غير الوقت وكدني كذا شويه لان كونكال المتاكونيت امرارين او ذاك ثيران التصرف ديال ماذا يشدنا العوايد نا السغن الا غير تمتي تواشولت ومكي ثموغلين تمتي غير تواشولت ثموغلين تواشولت غير تمتي وثموغلين نعقل تواشولت غيرسن ذاكي تخدمض يعني التصاكات ديال حريشن من النظر كان ذاكي أغديني مكي تيلي زعافنا ثوجحة يعني ولا تسمى تقبايليت نورجاز غاف تعقلتي نس نغاف مطوط نس نغاف تواشولت نس باردون يمكن كي ناس لي ثيكال نكون نسعيون المسلك نقاري زيك نقاري تغني الغاز نورتلون الغاز قبايليت تلويالا اي نسي بغون يغيث اي كنيسي هو قرحث ثمثال الى قال غادي تلو ذاكي بغا ديني ولا ذي الكازن تلون ولا ذي الكازن تشحن خاطر زيك هو الاول اصلا تمطوط الفلاني تشح دونك تشحال زيك غون غدا شوت ما هي تمطوط تجا خميس تروح غادي سي مولانيس
ولا ذا الكاز يتشح. يعني ذاكي شحال كيما زعما ديني اكيد ثمطوط ما تشغل تزعف تروح وخم مولانيس ماشي هاد الزعفه كمشطوح كان لا معنى تروح زيك هكاكي اولا كي تشحال يقوى ما كاين يون صمتوس الكاز الفرنسي تشحال صمتوسيس ما يجي صمتوس نيس زعف نغص عياك وخامنين هكا سجا خامس ثغال سخام اي مولانيس ماشي فالو سوت شحال برا تشوغاد هذه وحلات بري هذا الدوغال عندك شمس واشول سواشول تمقران معنا ولا ذا الكاز يتشح معنا سوت شحال الكاز وتفانا لا يتجد داخليس زي مي اسمي الدنيا المزيه كي يقيم من زي ثمورت شغال زعفي سمطوسيس زاوليس اي غار يروح على ولا زين تاع فرنسا من تاع الكاز تجيراتيني سوا كنا ديتا زكون في زوغاز ديتا سي صابونين فرنسا سيقون ديال فرنسا يتشح ما نعم كي يتشح يا لا غير داخل سوتشحال نص داخل وتسدي النار وتسدي النار معنا كاينين نيختيد ام كي تيدنا ايميل ميكزعف ذوك خام ذا شو كيخدم يدم الحوال القديش يروح على الخلاق ازي فرس زمور ايميل ميك يلحو ذوك فريد يلحو يهضر ذي مانيس يهضر ذي مانيس ام كاكدينا ام زونا كنسوف غادينا كن يقفغا والغاز اسيدييني يكلا تمثال معنا يتفكر الحاله اسيدييني يمكن يقصد امزونا كي نهضر وحزس يلحو قفليث يمانيس يهضر ولا شويه ديال السلال يكشم ارزاق الكيمانيس يهضر اكديمانيس سيكال هذه فك الحق يمانيس معنا ما فكر الحق يمانيس هذه يوكاز هذه السخصات زي سوزرتيس هذه السخصات زي سواشولتيس سيكال يتسنى اكدي يمانيس يقراص خاطي يبغى سينيماس وسعذر الحق يوكن هذه يخدم وكي اختار سواشولتيس وكن اختار سواشولتيس كاين يكتشمغ يال سيكلت كتشمغ ارزاق العبد حمله غادينيا اين كان يبغى سيديني وسيدينا راه سيكلتنا عدان ما غاد غاون قال امزوالو كشما ارزاق الطلمزيس سينو مسمى فافوش سنا داك اين كاين تبغى دينيك سكواس 70 وسيدنا راه سيكلتا كي كشما غير ورسقي كشما غير البشير كشما غير نموش خاطر نزكان نجدي ما ينوزن نانداك اجنا كني بغانا الدينين وسيدنينا راه غادي سمتي نعم اكنيوني هو سميثاس رشيد اكن مود كان هاد اغد مي الوقت الحات قيمت هاد واحد 3 دقائق كان اغد كان يعني شي طاح سكوفريس كي ثوريق فيس 57 ولكن لا نزر ذا شو تصر ذا شو تسموليني غير ثمتيني قيد عن تصر صغار اظن سكا وندغرا يشد مكدني ايو تمسات يكسعانا زاد زي سودر سنه سينو من قارت صار بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا صدق الله العظيم. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله
حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. سنا سينو من قار تصار خاطر ما يدي ونخدم كرا نغ كرا سيكال ونو ما نخدم اين نديري نتكوكرو نتعسف نتراجو زي تصار ثاقي تصاريس ماشي اما كيس نتوالي ماشي يغاد سود من النظام يغاد سود من النظام إنيس نيغام أنا مشا على توالي ذيم تسين يبغان أكثر تصار ستوض أين النظام ذا شو نتصارمي ولي اللي تصار ذي زيزوت ميك تقص أذا تمث أين يصلحن ذي ثمزي ولاش تزمر ثمغار خاصة كان أين تستوي ثمزي تقبل ثمغار نيغام أنا مشا ولا خصي مس نتصار ذوال نيم ماشي اضطروش راسك الخاص نيغا كمي ولاش تصار ذي كيزي نغزى حبيب على صفورقض ولاش تصار ذي الحمالة خاص تصوض ثمغار أكيد سمكسي ولاش تصار ذي ثلقيث ما غرت في غالا الساعة معنا ذا سي الموزكا ولاش تصار ذي قوسان وين يعدان ولدي يتوغال ما تبغيض أذا تزرد سيزت أتيروش هذا صار أنك مشا أزالا سالية ذي المشمل هذا أتسكين ذيك سمدن مرة أصعرقا أبريزي إلى المكتوب إلى قاس ذي بدل سيرة أزالا الصبر يتلو أذو غالا وذي يتلون الصبران ذيكس هذا الصوعرة هذا الصوعرة سيكليس إزمان أذ يغال أذ يثدوغ سلوثو ما يزل الدفيري أذ يفغيل سيس أذ ثالثي ذي أميزي أزالغ أطان ذا موضين ولي تساف وين راه تزاوين أذ يغلي غاد السكا أذ ثالين تسلكين أذ الزين يزان أذ الدخمة الموت أزالا
اتلا تغنفي ميد ولا اتمجعوعو اتمرورو نعم مازال تصار امبار ذاك الدار رشيد نزمر كان دنيني هات ذكوين كذا ذكو ضريساكي اغدار كان اكن ثموغلين تمتينا نا ثموغلين الوالدين نا ويدي دي زيني تواشلت نا ديما الهان وذاك نيسعى الراي يتوريني ومذان اميك وتريريني خصوصا سويني خصوصا ان غادي هذه السلي مانيس دي الوقت نزعاف اشوث الى قضي الحكام العقل يعجبي هو ولد النيض هذا راه الصفر يتشرو يعني ذكي هات مزمرني اقلادي ثقاشوش نص صفر نتمغلي يقرزن ثمغلي يسعى مزمرني ثمغلي ري مدن يرنا مثلا يفرح وين وسخسر من راه الصفر يتشرو المعنى امذن يصفر نيبوين ميزمر الصفرني راس دي فارا يلهان ويخدم غير يخص امزونا كان الصفرني الصفرض از يغال تغيظ نعم از يغال تغيظ از يغال ما تشيكش عليه يتسلون معنى الصفرني على يتسلون تنميرث مس رشيد بخرب اكني ونهوا سميثاس ديون ونقال ايديفان كان هذا قومينكي يسعى نزل المقرن ميحكود غف ثمتينات كسكواس 70 ذوا ميكي قلا قصا ادن سمكتي يمكن لان تيدير ذوا ميكي غير مودي السوثا ايدي دون وكنا قيمه العوايد ديما تيديرنت ذو مذان امي ثيمتي تفنى غف يدلس العوايد كنا ثنميرثنيك دار رشيد لحق دار ثقرا ان شاء الله ان بلال ان شاء الله ذويلين دي تدون ديك صنفار نيك النظام غدا ثنمرث هكا راه ثقر كاسنا ثنميرث كان يوراوني كي ديدان يذاك مي ذوي ذاك ديون كي هذا النسن وكني لا دايما ثني دبيغ اسم نسن بوس هذاك ليسيا ذاكني ذا ونقولها ذاكني وين بوند اسكوا ساقي البام كني ول من الحال صغار بغتني ديدي غير هذه السنه انا شو خدمه غزلنا شو خدمه هذه النيد هكا افوذ يقرزن مس رشيد بخر بالحباب نحقد غير ثقرا ونمد تسعاد الدور تدي دون مير ضرب جاكون ديال هنا الخير ارثي مليليت ان شاء الله.